اهلا وسهلا. الفيديو ديال اليوم ولا الوصفة ديال اليوم هو واحد الكيك كله تعليكه وكله كريمه، كيجي اكثر من رائع لضيافكم لوليداتكم. جربوه ان شاء الله غادي ينال الاعجاب ديالكم. بقاو معايا اول حاجة باش تشوفوا الطريقة. عندي هنا في bol غندير جوج ديال البيضات يكونوا بحرارة المطبخ، غنضيف عليهم عندي كاس ديال التمر اللي طيبته مع شوية الماء وطحنته، تقدروا ديروا كاس ديال السنيده ولا نص كاس ديال السنيده. غادي نزيد هنا l'extrait ديال vanille، غنخلط غير بال fouet المكونات حتى كيتجانسوا، وغادي نزيد هنا كاس ما عامرش ديال الزيت، وغنزيد كاس ما عامرش ديال الكريمة، وتقدروا تعوضوه بيوغورت اولا بكاس ديال الحليب يكون بحرارة المطبخ. بالنسبة للدقيق غندير جوج ديال الكيسان، غادي ندير جوج ساشيات ديال خميره الحلويات وجوج ديال les sachets ديال cacao poudre. صافي كندير الخليط ديالي في شي moule اللي يكون دهون، وكنحضر la crème pâtissière. ما حضرتهاش معكم اولا ما شاركتهاش معكم لان ديما تنشاركها معكم. تنكبها وسط الخليط وكندير الكيك ديالي كطيب على نار تكون متوسطه 180 درجه من الفوق ومن التحت. بالنسبة ل sauce chocolat اللي غادي نرافقو مع الكيك، عندي هنا كاس ديال الحليب، معلقه كبيرة ديال السنيده، معلقه كبيرة ديال الكاكاو، معلقه صغيرة ديال القهوة سريعة الذوبان، وغادي نديرهم على نار تكون متوسطه، ومن بعد غنضيف عليهم اي شوكولا عندنا يكون نوعية جيدة. صافي ثم كندير الخليط ديال الكيك ديالي في moule، وبالنسبة اللي كيكون ضروري مدهون ديالها كيجي رائع. زوقتها هنا بطريفه ديال الشوكولا، ممكن تزينوها باش ما بغيتو. شفتوا الشكل ديالها رائع وحتى المذاق غادي يحماقوا على وليداتكم. كنتمنى ان شاء الله ال partage ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم. بالصحة والراحة.